سلام خياريتو، جيتي اليوم بكري؟ جيت ويا ريتني ما جيت. اويلي، علاش؟ مالك؟ انت راكي تبدلتي يا فريزيتا هاد الايام. لا لا، راك انت غير كتكبر الامور، هادشي عادي. عادي؟ لا، ماشي عادي. وليتي كتخبي تليفونك وكتخرجي وبلا ما تقوليها لي. واش باغي دابا تحاسبني على هادشي اللي ما عنده لا ساس لا راس؟ حاسبك. اه. انت راكي مراتي يا لالا. سلام خيرتو، بغيت نقول لك واحد الهضرة ولكن خفتك تقلق مني. لا، غير قول. راه شفت مراتك فريزيتا غدا هي وبنانيتو شادين في يد بعضياتهم وبانوا لي بحال الا كيبغيو بعضياتهم. هاي هاي على المدام ديالي، ولات كتخرج مع اللي يسوى واللي ما كيسواش. واش البارح كنتي مع داك الحقير ديال بنانيتو اللي ما عنده لا فصاله مسقده لا مشيه مقده؟ كنت معاه حيت انا كنبغيه وحتى هو كيبغيني. ياكي كنتي معاه وما كتنكريش؟ اه. هو باز ليك. كنقولها لك في وجهك. كتقولي هادشي في وجهي؟ حيت انت اللي تبدلتي وما بقيتيش كتبغيني، وليتي قاسي وقلبك بحال الحجر. ايوا لالا، ملي وصلت الهضرة لهنا، سيري راكي مطلقه وجمعي حوايجك وخرجي عليا من داري. الو بنانيتو حياتي، انا بغيت نشوفك دابا، راه طرا ليا واحد المشكل. مالكي كتبكي؟ خلعتيني عليك. واش طرا لك شي مشكل؟ انا طلقني خياريتو وجرى عليا من الدار. واش راجلك عرف بالعلاقة ديالي انا وياك؟